أهلا وسهلا فيكم يا جماعة الله يصبحكم بأنوار النبي يا وردة أهلا وسهلا بالجميع أهلا وسهلا يا عبير الله يسعد صباحك يا قلبي يا ميت وردة طمنيني عنك يا قلبي إن شاء الله بخير أهلا وسهلا فيكي الله يسعد قلبك يا قلبي والله العظيم أقسم بالله نفس الشعور أنا مشتاقة لك والله حتى لما شفتك قبل عند أفكار اشتقت لحمودي، حمودي, حمودي أي موجود والله يا عبير، صاحي، انا يعني بتسمعي، تعرفي راح يعمل له عصير، أهلا وسهلا فيك يا قلبي، شادي أهلا وسهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعليكم السلام والرحمة والإكرام، أهلا وسهلا نورت أخوي شادي يا مية وردة، من غير شر عن قلبك، من غير شر عن قلبك يا عبير، أه بشرب في عصير. يا ريتكو والله يا ريتكو قريبين مني أهلا وسهلا فيكم يا مية وردة، أنا كمان بدي عصير أحسابك يا شادي أخوي كل العصير، عبير لك شادي يا عمري نورت شاهين ده أهلا وسهلا أسعد الله صباحكم عليكم أهلا وسهلا متعدى <تعبدوا> عليكم السلام يسعد صباحك بكل خير يا شاهين ده نورت يا قلبي يا مية وردة أهلا وسهلا. عبير تحكي اهلا فيك يا غاليه شادي انا قريب مالك حجة <applause> آه الله يا شادي اهلا وسهلا فيك يا مية ورده اخوي انت من الاردن عن جد اللي العظيم اهلا وسهلا فيك يا مية ورده عبير الله يسعد صباحك شاهندا كيفك بتسال عنك عبير يا شاهندا وتصبح عليك بالخير عبير نيالك يا شادي الله يسعد قلبك يا عبير وانتي قريبة يا عبير انتي بالقلب والله يا ريت انا محلك يا ريت يا عبير وانتي مو بعيدة يا قلبي هيك لبنان انتي من ارباد انا اخوي شادي من الكرك عبير تقبري قلبي من غير شر عن قلبك يا عبير الله يعطيك الصحة ويطول بعمرك يا رب شاهين دام منورة يا قلبي أهلا وسهلا فيكي وصبحك بأنوار النبي حبيبة قلبي أهلا وسهلا ويا ميت ورده عبيري تسألك يا شادي عن جد من إربيد شادي يا ريتك جارتي ساكنة بحارتي وتضل مقابل لو لوريكي مراتي من عتم بردايتي يا سلام <applause> دودي اهلا وسهلا يا دودي اهلا وسهلا حبيبه قلبي دودي كيتشن لا عليكم يا جماعه رحبوا بدودي كيتشن الله يسعد قلبها يا رب اقسم بالله أح يعني عن جد اروع إنسانة على وجه الارض الله يسعد قلبك يا دودي بسط عن جد والله العظيم يا قلبي اني انبسطت بشوفتك معي اهلا وسهلا وصبحك بانوار النبي يا قلبي مطبخ وتدابير شهرزاد السلام عليكم حبيبتي بالله عليكم يا جماعه مطبخ وتدابير شهرزاد قناه كبيره موجوده معي بالله عليكم كلكم رحبوا فيها الله يسعد قلبك والله العظيم اسعدني حضورك يا قلبي يا مية ورده اهلا وسهلا حبيبه قلبي على قناه كبيره كبيره يا جماعه عن جد هي مطبخ وتدابير شهرزاد قناه كبيره ما شاء الله عليها من الجزائر رحبوا فيها بالله عليكم يا جماعه الله يسعد قلبك دودي كيتشن بالله عليك يا قلبي معي مطبخ تدابير شهرزاد قناه ما شاء الله عنها كبيره ومحترمه من الجزائر اسعدني حضورك يا قلبي معي اهلا وسهلا فيك يا عمري عبير الورد الفطيرة شهرزاد ما ترديها عبير الورد يا قلبي توصي بقناة أختنا شهرزاد ما شاء الله أنا فعلا يا جماعة قناة كبيرة الله يسعد قلبك الله يسعد قلبك يا قلبي أقسم بالله أسعدني حضورك على راسي يا ميت وردة على راسي حبيب قلبي الله يسعدك أقسم بالله عن جد أسعدني حضورك معي ربي يحفظك يا الغالي أنت كل المتواجدين في اللايف بالله عليكم يا جماعة كل المتواجدين روحوا لعند قناة مطبخ وتدابير شهرزاد زاد ما شاء الله عليها يعني عن جد إنسان قمة بالأدب والأخلاق وقناتها ما شاء الله من القنوات الكبيرة سلطان العشق على راسي حضورك أهلا وسهلا صباح الفل والورد والياسمين لصبحك بي الخير والسعادة كلها يا ميت وردة سلطان العشق عاش شعب الاردن العظيم عيشوا حبايبك اهلا وسهلا فيك يا سلطان العشق نورتي يا قلبي يا دودي كيتشن على راسي يا قلبي شهرزاد نورتك يا قلبي تسلمي يا دودي كيتشن شادي عبورة بدي خروف محشي انا قرش عليه شادي الله يكرمك يا رب روح لعند قناة مطبخ وتدابير شهرزاد انت وعبير زي ما حكيت لكم يا جماعة بالله عليكم رحبوا فيها قناة ما شاء الله عنها يعني صاحبتها إنسانة عن جد محترمة بما بكل ما تحمل الكلمة عن جد من معنى والله العظيم تستاهل كل خير خالد السلام عليكم خالد وعليكم السلام والرحمة والإكرام نورت الله يسعد صباحك كل خير يا مية وردة شادي شريف ما بدي اروح مكان البنزين غالي والرواتب قليلة بنت الشام مرحبا اهلا وسهلا يا بنت الشام الله يسعد صباحك بكل خير يا ميت وردة رحبوا معي كمان بقناة اختنا بنت الشام يا ميت وردة اهلا وسهلا لا ار تي بي اهلا وسهلا فيك نورت الله يسعد صباحكم كلكم يا جماعه ويا ميت ورده فيكم كلكم واهلا وسهلا خالد راح لعندك يا بنت الشام شادي بحكي يا مولديني لاقيني روح لوالدك انا عمري 16 سنه مطبخ تدابير شهرزاد يشرفني التواصل معكم غاليتي الكبير ربنا سبحانه الله يسعد قلبك واشكرك على تواضعك يا مطبخ تدابير شهرزاد ما شاء الله عنك الله يحفظك يا رب عن جد إنسانة محترمة ومتواضعة الله يسعدك وأسعدني حضورك معي يا قلبي أشكرك عن جد والله من صميم قلبي على حضورك يا ميت وردة بنت الشام تسأل عبير هون موجودة يا عبير يا بنت الشام بنت الشام حبيبتي نور نورك أهلا وسهلا فيك يا قلبي عبير تدوم هالضحكة بتنادي عليك يا شادي ست البيت أم مكة زيك أم عمر أهلا وسهلا يا ست البيت نورتي أهلا وسهلا يا أم مكة على راسي حضورك يا قلبي الله يسعد صباحك بكل خير يا مية وردة أهلا وسهلا حبيبة قلبي شادي بحكي ما غنيتها عب. عبير بنت الشام هون موجودة عبير هيا هي يا بنت الشام عبير أم مكة هون كمان بنت الشام أنا هون يا عبور أنا نورتي يا بنت الشام على راسي يا قلبي حضورك يوميات روما السلام عليكم وعليكم السلام والرحمة والإكرام يا يوميات روما نورتي يا قلبي الله يسعد صباحك بكل خير يا رب خالد راح لعندك يا عبير الورد عبير الورد بحكي حاس كلنا صرنا نعرف بعض وين ما بنروح بنلتقي. بحدا بنعرفه أكيد يا <applause> أكيد يا عبير ست البيت أم مكة ليه يا عبير في حاجة بتسأل دودي كيتشن مطبخ تدابير شهر زاد أتمنى تنوريني الله يسعد قلبها ما شاء الله عليها وعلى تواضعها يوميات روما راحت لعندك يا بنت الشام عبورة شادي بحكي عبورة عارفيني على البنوتات خليني أزحف قبل لا نام عبير الورد أنا هون يا بنت الشام بنت الشام دوم هالضحكة يا رب شو بدك أحسن من هيك يا عبورة عبير الورد بتحكي لك يا شادي نام يوميات روما راحت لعندك يا شادي ست البيت أم مكة وراحت لعندك يا فلونا فيو لونا عبير بتحكي والله على راسي كلكم كل يسلم راسك يا عبير ورد يا قلبي بنت الشام بتحكي تمام يا روما يوميات روما راحت لعندك يا عبير اهلا وسهلا فيكم كلكم يا جماعه شادي بحكي ما بدي انام انا بدي ازحف بنت الشام بتحكي لك نام يا شادي مثل ما قالت عبير خالد راحت لعندك يا شهد خطاب يوميات روما راحت لعندك يا خالد عبير بتحكي شادي ما بدنا نتعشى، ما بدك تتعشى. يوميات روما راحت لعندك يا ام مكة، شادي بحكي بنت الشام حاسك حلوة، خليني ابلش زحف لعندك، آه خالد راح لعندك يا شادي شريف. عبير بتحكينا ورتونا وشرفتونا وانستونا ومن البصمات ما تنسونا اهلا وسهلا فيكم كلكم يا جماعه انتم وحضوركم بصماتكم عاشقها السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام والرحمه والاكرام اهلا وسهلا رحبوا معي بقناه اخونا عاشقها اهلا وسهلا فيكم يا ميت ورده بنت الشام تحكي يا حلا برك عبير الورد تنادي عليك يا شادي خالد راح لعندك يا يوميات روما شادي بحكي انا حساب مو قناة بنت الشام لا مو حلوة الغوريلا زحاف بعيد عبير الورد برافو عليك يا بنت الشام اخت رجال الله محية اصلك عشقها كيفكم اهلا وسهلا يا عشق انا مورت الله يسعد صباحك بكل خير يا ميت وردة يا جماعة رحبوا بقناة اخونا عاشق يا ميت وردة حمودة اهلا وسهلا فيك يوميات روما راحت لعندك يا عاشق خالد راح لعندك يا عاشق كمان شادي حمودة <تصفيق> <تصفيق> روح روح عند شادي بحكي يا عبورة حماتي مو هون خليني أصحاب بنت الشام قلبي ايش سويت هيك بنتي شام تحكي قلبي عبوره نحن لها عبير تحكي لك اذا حماتك مش هون بس انا هون مطبخ اكل وطبخه السلام عليكم وعليكم السلام والرحمه والاكرام نورتي يا قناه مطبخ اكل وطبخه يا جماعه رحبوا فيها بالله عليكم واللي مو عندها يروح لعندها هي ان شاء الله راح تكلمكم كلكم <applause> سمعتي يا. <applause> يا عبير اهلا وسهلا يا فيك يا بنت سوريا قلبي اهلا وسهلا الله يسعد صباحك بكل خير يا ميت ورده نورت معنا بنت سوريا كيف دق التحيه يا ميت ورده حبيبه قلبي اهلا وسهلا الله يصبحك بين انوار النبي يا قلبي اجمل من لعيونك ام عمر الغالي الحفله على المنتدى يا ست الكل تسلمي لقلبي يا قلبي أنتي والله ما بتقصري وصاحبتي واجب الله يسعد قلبك يا رب <applause> سمعتي يا عبير هذا <applause> الحكي كله عشان بده يروح يسوي معكرونه بنت سوريا بتحكي صباحكم معطر بذكر الله الله يسعد قلبك يا رب ان شاء الله ربي يحفظك انت والجميع يا رب بنت الشام قلبت كذا من السهر روحنا نام مطبخ اكله وطبخه راحت لعندك يا عبير الورد يوميات ما راحت لعندك يا شهندا عبير بتحكي معكرونه هلا يا حمود البيض ارحم لا والله يا عبير خلينا على المعكرونه اشوى بلا شادي بحكي اهلا ياسمين نورتي ياسمين موجوده دودي كيتشن راحت لعندك يا بنت سوريا بنت الشام تحكي لا إله إلا الله محمد رسول الله دائما وابدا جعلنا من الموحدين يا رب، عبير الورد اخواني واخواتي كلكم عندي قناة تشيك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام والرحمة والإكرام نورت معنا قناة تشيك يا جماعة رحبوا فيها وأهلا وسهلا ويا مية وردة، دودي كيتشن راحت لعندك يا بنت الشام، عبير الورد تحكي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، بنت الشام وانتي عندي يا عبورة. بنت سوريا بتحكي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شادي اللي عنده ثلاجات غسالات خلاطات أفران غرف نوم عتية للبي <applause> طيب بنت سوريا بتحكي دودي رحت لك يا غالية بصدق وأماني والله صادقة يا قلبي يا بنت سوريا اللي رحتي لها قسم بالله العظيم كمان يا بنت سوريا أخت عزيزة الله يسعد قلبها دودي كتشة مطبخ أكل وطبخة راحت لعندك يا شادي عبير بتحكي أنت بقلبي بنوت الغالية تودي كيتشن راحت لعندك يا عبير الورد لا عليكم يا جماعة ما تنسوا بصماتكم وأهلا وسهلا فيكم كلكم حضوركم على راسي يا ميت وردة عبير بتحكي دودي ما قلنا لك الفطيرة من بدي يا اختي دوم يا رب شادي انا البندورة الحمراء مزروعة طيب أه بنت سوريا على راسي والله نور عيوني ام عمر الكل يجي عندك اكيد محترمين امثالك الله يسعد قلبك يا بنت سوريا الله يسعد قلبك يا بنت الكرام اشكرك يا قلبي بنت الشام مسخ تحكي شاهين دا مطبخ اكل وطبخة دقيت بابك بكل دوق واكلت حمامك رحت لعندك قناه تشيك مساء الخير مساء الورد اهلا وسهلا ويا مية ورده رحبوا يا جماعه بقناه تشيك وروحوا لعندها وهي والله صاحبه واجب ما راح تقصر معكم كيفكم اهلا وسهلا احنا كلنا بخير مدام انت ان شاء الله تضلك بخير يا رب مدامك بخير عبير الورد بيحكي بنوت بنوتي شادي عمره 12 سنه الله العمر كله يا رب قناه تشيك فرحوني الله يفرحكم يا جماعة بالله عليكم فرحوا قناة تشيك الله يكرمكم يا رب <applause> شادي طيب اقرأ الأغنية عشان الببو حرام إن شاء الله يا شادي رح أرجع لها بس لأنه في القنوات تحت دودي كيتشن أي حد عايز منتدى يترك لي بصمة على آخر شي عندي وأنا عيوني لكم والله تسلم عيونك يا دودي كيتشن والله صاحبة واجب وما بتقصر مع الكل وأشكرك يا قلبي على الفيديوهات اللي بترفعي على المنتدى ظنك يا قلبي صاحبة واجب بنت الشام تحكي عن جد 12 يا عبورة عبير الورد يا جماعة ما تكتبوا فرحوني صارت محظورة عبير بتحكي ايه يا بنوتة دوم هالضحك يا رب شادي اه بنت الشام كسرتي قلب طفل بنت الشام دوم هالضحك يا رب العمى 12 وهيك اهلا وسهلا فيكم كلكم يا جماعة حضوركم على راسي بتحكي لكم عبير وما تكتبوا ارقام كمان بنت الشام مسحيل اللي عن جد 12 بنت سوريا بتحكي سوري سوريا بيبي كغ عبير الورد دومها ضحكي يا ربي شايفة شادي بحكي أنا بالصف السادس عن جد يا أخوي شادس مزبوط يا عبير هو 12 سنة دوم الضحكة يا رب عبير تحكي شايفة أنا بالصف السادس بنت الشام تحكي لك روح نام يا خالته عبير الورد شادي ماما خلص يا عمري روح نام شادي شريف بدي ألعب عبير لا فايت بثلاثة عشر سنة عشان ما أكون عم أكذب إن <applause> شاء الله العمر كله يا رب يا شادي طلعت صغير بالعمر الله يعطيك الصحة يا رب روح كل كرونا روح أه روح شكرا يا خالتي وام عمر الله ينورتي يا شادي بنت الشام شو صغير طفل ما بنعرف اذا عن جد صح ولا لا شادي شريف يحكي انا طفل دلعوني شاهين دا مين عنده منتدى منتدى يرفع لي اخر فيديو عليه شاهين دا انا عندي منتدى يا قلبي ومن عيوني باذن رب العالمين راح ان شاء الله يكون الفيديو تبعك على المنتدى ان شاء الله بس يا شاهين انت عندي بالقناة او تركيلي اي تعليق بفيديو الذرة بس اكتبيلي منتدى وان شاء الله بيكون نازل باذن الله بنت الشام حاسة مزح وانا والله يا بنت الشام حاسيتهم عم يمزحون شادي بنت الشام هاتي رقمك وانا بثبت لك بنتي الشام تحكي لك روح العب بعيد يا شادي عبير طريقة الذرة كتير حلوة أم عمر شفت والله عجبتني الفكرة الله يسعد قلبك يا عبير هي طريقة سريعة كتير كتير يعني فهمتي علي؟ غنيك عن الغاز والمي والابصار شو بنت الشام تحكي والله يا عبير كم عمره قناة تشيك بالله عليكم يا جماعة قناة تشيك موجودة معنا بالله عليكم روحوا لعندهم عبير بتحكي بنت الشام انا ما بعرف بصراحة هو هيك بيقول عمره 13 سنة ان شاء الله يا ربي العمر كله أميرة الثلج أهلا وسهلا أحلى عصفور وبصمة أم عمر أميرة الثلج أكيد عبير بنت الشام لا مستحيل حكي أكبر واضح وأنا بحكي والله يا بنت الشام مستحيل أفكار الله يسعد قلبك يا أميرة الثلج أنت أفكار أهلا وسهلا الله يسعد قلبك أنت وعصافيرك وبصماتك يا أفكار حضورك على راسي يا قلبي شادي بحكي أميرة الثلج نورتي كل الدنيا أهلا وسهلا يا قلبي يا أفكار الله يسعد قلبك يا قلبي دائما والله العظيم صاحبي واجب على راسي أنت والجميع <applause> عفير الورد بتحكي اسألوا أفكار هيدي أمه بنت الشام دومها ضحكي يا ربي لو أمه كان هرب أميرة الثلج الله يسعد قلبك يا أفكار وصبحك بأنوار النبي يا قلبي حضورك على راسي أنت وعصورك وبصمتك وأهلا وسهلا ويا ميت وردة أميرة الثلج عبورة صباح الخير بتحكي لك يا كوجينا أموله سلام أم عمر واشراك حبيبتي أنا الجزائرية على راسي يا قلبي على راسي حضورك أنت وأهل الجزائر كلهم يا عمري مبروك عليكم الكأس يا قلبي أهلا وسهلا ويا ميت وردة اهلا وسهلا حبيبة قلبي رحبوا يا جماعة بكوجينا أمولا دخلت معنا جديد يا ميت ورزة شادي بحكي ماما الموجودين مو مصدقيني اني عمري 13 سنة ان شاء الله العمر كله يا رب اميرة الثلج ام عمر كيفك يا غالي يسلم لي قلبك يا قلبي يا افكار اهلا وسهلا فيك يا ميت ورزة حبيبتي يسعد قلبك انا بخير يا قلبي الله يسعدك يا رب ان شاء الله تضلكم كلكم بخير يا رب عبير بتحكي ربي ما يحرمني لا من صباحك ولا من مساكي يا عمري يا افكار اللهم امين يا رب، كوجين اموله الله يسلمك حبيبتي اهلا وسهلا حضورك على راسي يا قلبي، كوجين اموله انتي قناه ولا متابعه؟ عبير الورد بتحكي اهلا وسهلا امونه نورتي، شادي ماما ماما ما ماتي انتي املي حياتي انتي زنبق انتي فل انتي احلى من الكل، اميرة <applause> الثلج تحكي حبايبي شادي ابني الله يحفظ لي اياه، اللهم امين يا رب العالمين. شادي يخلي لي اياكي يا ماما عبير انا بكون خالته اخت امه مولا شادي لا انا متابعه اهلا وسهلا يا قلبي يا مولا اهلا وسهلا حضورك على راسي يا قلبي انتي واهل الجزائر كلهم يا ميت ورده صاد قلبك يا مولا بنت الشام تحكي انا عمته عبير هاي طلعتوا كلكم قرايب عبير الورد تضحك يا بنت الشام الله يحفظكم يا رب العالمين ويحفظك يا قلبي يا أمو لا أسعدني حضورك يا قلبي يا بنت الجزائر يا ميت وردة شادي بتحكي أنا الطفل المدلل بنت الشام تضوم هالضحكة يا رب عبير قرايب ونسايب آه والله إن شاء الله يا رب الله يقربكم من الخير والسعادة كلها يا رب عبير بتحكي يحفظك حبيبة قلبي أمونة نورت سعد قلبها أمونة معنا أميرة الثلج حبيبي ماما شبيك بعدك صاحي نسب ناسب من الحكومة بقينا قرا قراي الله حلوة بنت الشام ابنك <applause> ابنك وما بتعرفي في نايم صاح يا أمير الثلج والله يا بنت الشام بطلنا نمون لا على ابن ولا على حالنا حتى مو وجينا بجينا أمولة قناتك رائعة مفيدة الله يسعد قلبك يا قلبي يا أمولة أنا أنتي جيتي على القناة وشفتيها يا قلبي وأشكرك أنتي وقناة شهرزاد كانت معي قبل شوي موجودة بس ما طولت طلعت حضورها على راسي أسعدني قسما بالله على راسي كلكم أهل الجزائر يا ميت وردة صاد قلبك هاد من زوجك يا قلبي شادي بحكي ماما ما في بكره مدرسة وعم ألعب عبير وين ريا وسكينة حسبه كوجين أمورة أنا مشتركة عن طبخ وتدابير شهرزاد عرفتي يا قلبي إنك إجيتي من عند شهرزاد الله يسعد قلبك وقلبها يا رب يا يعني ميت كانت موجودة معي بس طلعت بتمنى تكوني معي يا أمولة يا قلبي بالقناة أمير الثلج أم عمر هو بغرفته فوق ما فكرته صح <تصحيح> الله يسعد قلبك يا قلبي يا أفكار لا يا قلبي يا عبير الورد مش بس, بس أهل الجزائر وأهل لبنان واهل فلسطين والمغرب والعراق والاردن وكل الدول العربيه على راسي يا قلبي سم بالله يا ميت وردة بس كوجينا اموله يعني لهم قصه اهل الجزائر الله يسعد قلبها يا رب تعرفت عليهم على فكره دخلت لايف لقناه شهرزاد اللي قبل شوي كانت موجوده معي وما شاء الله عليهم يعني جد يعني لقيت ترحيب كبير كبير عن جد باهل الاردن عندهم الله يسعد قلبها يا رب هي قناة عن جد قناة كبيرة كبيرة ما شاء الله محترمة الله يسعدها وأهل سوريا على راسي يا قلبي ولا تزعلي يا بنت الشام يا قلبي أكيد يا قلبي سوريا والعراق والأردن ولبنان وفلسطين والجزائر والمغرب وكل الدول العربية شادي بحكي دلعوني يلا دلعوا يلا دلعوا ابنكم شادي عبير الورد على راسي من فوق كل البلاد يا بنت سوريا اكيد يا قلبي بنت الشام دلعيني بحكي لك شادي بنت الشام حياتي يا عبورات وأبريني كوجينا اموله انا حبيتك كثير كثير وانا حبيتك اقسم بالله يا قلبي على راسي يا قلبي حضورك بنت الشام بحكي يلا تغني لك هيها يلا تنام يلا تنام نذبح لك طير الحمام <applause> عبير الورد أه عداك عداكي بنوت الغالية يا رب بنغشر عن قلوبكم كلكم شادي طير الحمام هالمرة رح يصدق لأنه عارفيني عارفني طيني الله يسعد قلبك يا أفكار الله يسعد قلبك يا قلبي بنت الشام حياتي يا عبورة عمير الورد تحكي عيوني بنوتي كوجينا عمولة تحكي أنا حبيت فيديو ذرة أشكرك كثير لأنك علمتينا أفكار جديدة الله يسعد قلبك يا امولة كله يا قلبي من زوجك أشكرك يا عمري بنت الشام تحكي يا شمال عبير عبير الورد بنت الشام هلا شادي بغار عم تتغزل بوعد وهو ما حدا ملتكش فيي على على سلامتك يا عبير الورد يا قلبي انتي بالقلب عبير شعرات طوله بنت الشام شو القصة فيديو ذرة لازم أشوف تحمس والله يا بنت الشام بالله عليكي خذي لك لفة بالقناة <applause> فوتي خذي لك لفة بالقناة شادي بحكي ماما ما بدي تعمليلي على الفطور عجل محشي خروف والخروف محشي فراخ والفراخ محشية زغاليل والزغاليل صارت طبخة بوراك على فكرة والزغاليل المحشية لحم مفروم وما تكتر المقبلات لأنه بعمل رجيم كل هالإشي وما تكتري شاهين داب تحكي أمولة يا ريت ترد الأمانة وألف مبروك عليكم الفوز بنت الشام دومها الضحكه يا ربي بغار وعبير دومها الضحكه تحكي إيه بغار أميرة الثلج عيون لك يا ماما عبير الورد عيوني ولو الله يسلم عيونك يا قلبي يا عبير بنت الشام كمان بتغني هيها عيوني ولو شادي خلي لي يا ماما بنت الشام حاضر يا امو مرحة شوف يسعد قلبك يا بنت الشام يحضر لك الخير كله يا رب عبير الورد لولو لولو تغني عبير الورد الله يبسط قلبك يا رب <applause> بنت الشام قلبه له شادي بحكو بحكي لكم يا جماعة دلوني بنت الشام تحكي بس بجان جلقت روحنا نام شاهندا راحت لعندك يا بنت الشام شاهندا بنت الشام الله يسعد قلبك روحي لعند شاهندا اهلا وسهلا يا بنت فلسطين اهلا وسهلا على رازي حضورك يا قلبي يا ميت وردة اهلا وسهلا حبيبة قلبي، السلام عليكم كيفك ام عمر تمنينا انك حبيبتي وين هالغيبة؟ الله يسعد قلبك يا بنت فلسطين يا عمري نورتي الله يسعد صباحك بكل خير يا ميت وردة، بنت فلسطين يا قلبي ان شاء الله انا بإذن رب العالمين كلهم 400 ساعة وبخلص بإذن الله القناة ان شاء الله بتفوت مراجعة، فحاولت اخفف كثير يعني من الحفلات، الله يسعد قلبك يا قلبي نورتي على راسي حضورك معي موجودة ليندا هون بس باسم ثاني اللي هي عبير الورد اهلا وسهلا فيكي عبير الورد تحكي تدوم هالضحكة يا رب شادي خلص يا خالته شادي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته اللي بثلاجتكم هاتو شهندا ناد عليك يا كوجين امولة عبير الورد عليكم السلام ورحمه الله وبركاته بنت الشام بتحكي تمام يا شاهيندا كوجين اموله اعملي لنا اكلات سورية علمينا اختي باذن الله باذن رب العالمين يا قلبي يا اموله انا كنت على فكره اجل كل اشي يعني من طبخات ومن الاكلات اللي بعرفهم لحتى باذن الله تدخل القناه مراجعه باذن رب العالمين اكيد يا قلبي من عيوني تسلمي سعد قلبك يا قلبي تسلمي لي يا بنت فلسطين تخلصينهم على خير يا رب يا رب ادعوا بالله عليكم يا جماعة سعد قلبك يا أفكار شادي بحكي خالته أنا عم ألعب على باب البيت هم أولاد الحارة الثانية جايبين يخربوا اللعبة بنت الشام حبيبتي أم عمر أردنية أنا سورية تعي علمك <applause> بنت الشام قلبي حماتي من بيت سبير سورية من الشام من عندكم على راسي يا قلبي ويا قلبي يا أمولة روحي لعند بنت الشام الطبخ على أصوله، طبخ الشامي على أصوله كمان، عبير الورد بتحكي كيفك حبيبتي بنت فلسطين، عبير كيف هالبنات بتسأل عنهم شاهين دعبير عبير الورد زرتك من زمان بنت فلسطين الحمد لله، عبير حبيبتي ببوس إيد إن شاء الله يا رب يضلهم دوم بخير، بنت الشام تعرف بتعرفي تعملي أكلات سورية أكيد يا قلبي أكيد شو ما بدك. ان شاء الله حبيبتي باذن الله يا اموله عبير والله كلكم عندي بتحكي لكم عبير انا ما بكتب كل اسماء يلي بروح لهم شادي انا بعرف كل الاكل السوري شاهين دا ما تتجاهلوا الزيارات ما تتجاهلون الزيارات يا, يا جماعه بالله عليكم ما تتجاهلوا شاهين الله يكرمكم يا رب هي بتروح لكم بكل امان ومصداقيه روحوا لعندها بنت الشام تشرفني يا ام عمورة الله يسعد قلبك الشرف الي يا قلبي يا بنت الشام بنت شام قلبي بمزح انا مش قناة على راسي حضورك يا قلبي بيت الجمال للنوام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام والرحمة والإكرام نورت معنا قناة بيت الجمال للنوام أهلا وسهلا فيك يا مية وردة أهلا وسهلا حبيبة قلبي يا مية وردة أمولة أم تحكي حبي حبيت أتعلم الكبة السورية على راسي يا قلبي ومن عيوني يا قلبي يا أمولة أم إن شاء الله بإذن رب العالمين كمان يومين ثلاثة راح تنزل بإذن الله على القناة استنيها كب السورية بنت فلسطين تسلمي أم عمر اشتقت لك شفتك فتحتي قلت أسلم عليك الله يسعد قلبك يا بنت فلسطين يا رب والله العظيم وأنا أكثر أقسم بالله حضورك على راسي يا قلبي بيت الجمال للنوام اهلا وسهلا فيك حبيبه قلبي يا ميت ولدي رحت لعندك يا بنت الشام شادي ام عمر بدي منسف كركي واحلى منسف كركي والله يا شادي بتشرفني على الكرك بالله عليك عن جد يعني عزومي صح يعني من تعرف انت المناسف الكركيه والله العظيم احلى اخ عندي قسما بالله حياك ربنا بنت فلسطين تحكي بدي اسالك كيف عوض عدتي شفتيه اه والله يا بنت فلسطين دائما بلتقي فيه في الحفلات <applause> سالني حتى عنك والله يا قلبي بخير الحمد لله هو راح على الجيش بس الحمد لله بخير عبير بتحكي بانا يا شادي بيت الجمال بتحكي بنت فلسطين اهلا بيكي في بيتي عبير عليكم السلام ورحمه عليكم السلام ورحمه الله وبركاته عبير الورد بنت فلسطين هذيك المره عوض كان بيسال عنك مزبوط يا عبير كان بيسال عنها صح حكيت لها على فكرة دائما والله أنا كل ما أشوف حتى شفته عند زينة زينة كتشين سأل عنك والله كمان يا بنت فلسطين شادي بيحكي يا عبورة قلت لك عن المنسف الأردني للعلم المنسف الأردني أصله كركي يعني من عند أم عمر الله يسعدك أخوي شادي يا رب لا بإذن الله رح كمان أنزله على القناة إن شاء الله بنت فلسطين سأل عنه العافية يعني بعد ذاكرنا أكيد يا قلبي يا بنت فلسطين أكيد عبير أنا يلي بعرف المناسف الأردنية وجينا صوتك جميل بيهبل يا اختي الحمد لله اني تعرفت عليك الله يسعد قلبك يا امونه وإلي الشرف اقسم بالله يا قلبي تكوني معي احلى متابعه بالدنيا كلها يسعد قلبك يا قلبي بيت الجمال للنواعم ارجوكم تفضلوا عندي يا جماعه بالله عليكم اكرموا بيت الجمال للنواعم وهي ان شاء الله ما راح تقصر معكم بالله عليكم روحوا لعندها عبير بتحكي والله يسأل عنك يا حرام وبعده ناطر <applause> بنتك هبة الله عن جد يا بنت فلسطين لساته متامل انه ان شاء الله يكون في نصيب بينك بينه وبين هبه الله ان شاء الله يا رب الله يبعث له الخير وين ما كان يا رب شادي محكي ماما افكار بتعرف تعمل منسف كمان كوجينا امول ان شاء الله يوم ما ان شاء الله يوم ما ازورك ان شاء الله يا قلبي يا امول يا ريت يا قلبي تشرفيني على الاردن بحطك على راسي يا قلبي يا ريت يا قلبي عبير بتحكي انا بشوفني ما بيعرفني عشان غيرت اسمي بس التقيت مع هديك المرة عند ام عمر ورديت التقيت انا وياه والله يا عبير ورد عند زينة ورد سألني عن بنت فلسطين بنت فلسطين الله يسعدكم جميعا ويسعد قلبك يا رب ويسعد قلبك ببنوتاتك يا رب يا الله كوجينا عفوا شاهين تحكي بنت فلسطين بالاحضان راحت لعندك شادي بحكي وين بنت الشام بنت فلسطين جد بتحكي اه والله يا قلبي يا بنت فلسطين عن جد لساته يعني على امل ان شاء الله يا رب الله يبعث له الخير يا رب شادي بحكي بنت الشام تعالي دلعيني بسرعة يا عبير طفشت من طفشت منك يا شادي أميرة الثلج الله يسعد قلبك يا أفكار إيه ماما بعرف عبير بتكي أه والله يا بنت فلسطين بعده ناطر يا حرام <applause> سبحان الله يا عبير والله العظيم ما بتعرفي وين بيكون نصيبه عبير الورد يا ريت هلا يجي رح ينبسط كثير والله ان شاء الله يا ريت والله بيت الجمال للنوام ليش ما تردون تفرحوني بالله عليكم يا جماعه بالله عبير واخوي شادي بالله عليكم فرحوا بيت الجمال للنوام الله يفرحوا قلوبكم يا رب شادي ماما كل شيء من تحت ايدك طيب بنت فلسطين دومها الضحكه يا رب الله يبعث له بنت الحلال اللهم امين يا رب يا بنت فلسطين بس عن جد اقسم بالله يعني كل ما يشوفني أو يشوف حتى ليندا بسأل عنك كوجينا أمولة حبيبتي أتعرف فيكي أكثر أنت متزوجة وكم ولد عندك من فضلك أكيد يا قلبي حقك يا قلبي على راسي سؤالك متزوجة يا قلبي وعندي أو ثلاث أولاد إن شاء الله بإذن رب العالمين لي تفوتي على على ال عندي على ال شو هم الحفلات رح تتعرفي علي أكثر يا قلبي بس <applause> بس هيك متزوجة وعندي ثلاث أولاد يا قلبي ومن الأردن بنت الشام دومها الضحك يا رب لعب ماما اتصلت حكيتها ورجعت شادي أهلا وسهلا فيك يا بنت الشام يسعد قلبها هي رجعت معنا شادي بحكي أنا بتعرف دلوا أطفال أنتو ما بتعرفوا تدلعوا الاطفال انتم. عبير الورد بتعرفي ام عمر كذا مره حضرنا الحفله اللي كنا نحكي بهالموضوع حسيت حالي بدي ابكي عليه قسما بالله يوجع لي قلبي. ما هو كان قسما بالله يعني بيحكي عن جد يعني بدون مزح وبدون حتى لف ودوران كان صادق مليون بالميه. عبير الورده دوم الضحك يا رب دلعوا لشعدي اميره التاج عذريني انا شغاله هنا ام حفلة سالتي الله يسعد قلبك يا قلبي يا أفكار، والله صاحبة واجب مع الكل ما تقصري، يوشو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عليكم السلام والرحمة والإكرام، دخلت معنا قناة يوشو يا جماعة رحبوا فيها وأكرموها بالله عليكم، وهي إن شاء الله ما راح تقصر معكم القناة، قناة يوشو ما عرفنا هو أخ ولا أخت أحكي له يا ميت وردة، وجينا أمولة إن شاء الله ربي يحفظ لك ولادك يا رب العالمين، الله يسعد قلبك يا قلبي يا أمولة، الله يسعدك يا رب. عبير الوردة أفكار الله قويك يا عمري اللهم آمين يا رب يوشو منورين أهلا وسهلا يوشو نورت الله يسعد صباحك بكل خير يا ميت وردة بنت فلسطين تحكي والله أنا كنت أحكي مزح بمزح قلت له بنت صغيرة أكيد يا قلبي يا بنت فلسطين هي إجت القصة مزح بس هو صدق إن شاء الله يا ربي يجي معنا على الحفلة شادي بتحكي ماما قلبك كبير وتحبي تساعدي الكل بيت الجمال يا سلام عليكم انتم ما تردون معكم بالله عليكم يا جماعة فرحوا بيت الجمال للنوام الله يسعدكم يا رب عبير الوالد تحكي يسعد قلبها مامتك يا شادي الله يخلي لك اياها اللهم امين يا رب الله افكار الله يسعد قلبها يا رب شادي بنت الشام دلعيني كوجينا انت بتفهمي لغتنا اكيد يا قلبي يا كوجينا امولة لما تكتب زي هيك اه بفهم اللغة بس لما تحكوا ما شاء الله حكيكم سريع سريع يا اهل الجزائر لا حتى انا طلبت من الله يسعد قلبها يا ربي شهر زاد انه في وصفات الها تكتب لهم تحت ترجمة ما كنت افهم عليها اميرة الثلج امين أبير الورد والله بوجع القلب يا بنت فلسطين بدون هالضحك يا رب بنت الشام عبورة انا حبي بس تأذينكم استاذن ام عمر اشوفكم على خير والسلام يا قلبي يا بنت الشام اسعدني حضورك يا عمري السلام دسوا على الف خير اطلع ارتاحي ونامي عبير الوردة بتحكي يا ريت يجي يكون عنده عيد هلا أكيد والله العظيم لو يجي لا ينبسط لأنه دائما بيسألنا عن بنت فلسطين بنت الشام تعالك يا أهبل ولا دلعك مون السلام عليكم كيفك يا أم عمر من عند بنت شام أهلا وسهلا يا مون أهلا وسهلا حبيبة قلبي نورتي الله يسعد صباحك بكل خير يا ميت وردة أسعدني حضورك يا قلبي وغالي وجيتي من أخت غالي كمان أميرة تثلج اللهم أمين يا رب العالمين شاهين دا سبحان الله وحمدي سبحان الله العظيم ربنا يحفظكم بكلمات رب العالمين يا رب كلكم عبير الورد يا جماعة قلت لكم أنا بروح عند الكل بس ما يكتب أسماء بس ما بتكتب أسماء عبير الورد يا جماعة هي بتفرحكم كلكم بس بدون ما تكتب أي اسم شادي بنت الشام أنا طفل وما بعرف أكتب منيح بنت الشام مون من عند بنت الشام مين <applause> مستغربة بنت الشام عبير بنوتي الله معك حبيبتي بنت فلسطين والله يا أم عمر دايما بيخطر ببالي وبدعيلي ربي يرزقه بنت حلال فعلا شاب محترم والله يا بنت فلسطين عن جد قسما بالله العظيم شاب محترم وخلوق على فكرة ما شاء الله عليه الله فعلا يبعث له نصيب يا رب يريح باله يا رب بنت الشام تحكي عيون بنوتك عبورتي شادي أسامي ما أريد أذكر أسامي كمان أخونا شادي بروح بس ما بذكر أسامي عبير بتحكي مركز كتير يا شادي بنت الشام دوم الضحك يا رب ما بعرف إذا قصدها أنا مون موجودة معنا عبير الورد أفكار ابنك مركز بذاكر من ورانا بنت فلسطين آمين يا رب آمين خليلك بنوتاتك يا قلبي يا بنت فلسطين يا رب شادي وانا محترم وخلوق في حواليكم اكل والله يا شادي على سلامتك والله العظيم وانت محترم وخلوق اقسم بالله على راسي حضورك اميره الثلج شكله ابني هيك كوجينا أمولة حبيبتي انا رايحه انام سامحيني اختي انا تعبانه شوي تصبحين على خير اختي بالسلامه يا قلبي يا كوجين امولا نورتي يا عمري واسعدني حضورك على راسي يا قلبي تصبحي على الف الف خير واطلعي يا قلبي ارتاحي عبير الوردة بتحكي ايه والله شاب كتير محترم الله يبعث له بنت الحلال اللهم امين يا رب العالمين عبير الوردة بتحكي لك إيه وانت بخير حبيبتي يا كوجينا اموله كشخة كشخة أهلا وسهلا مرحبا أهلا وسهلا الله يسعد صباحك بكل خير يا قلبي يا ميت ورد يا كشخة أهلا وسهلا حبيبة قلبي بنت فلسطين الله يسلمك أم عمر ويخلي لك ولادك ولاد الموجودين جميعا يا رب الله يسلم قلبك يا قلبي يا بنت فلسطين الله يسعد عمرك يا رب عبير بتحكي يا هلا وميتي مرحبا شادي ماما خليني ألعب شوي عبير. <applause> افكار ضب ابنك صار نص الليل وبعده بيلعب نورتي يا كشخة كشخة اهلا وسهلا حبيبتي قلبي يا ميت وردة <applause> حمودة <متحد> عبير لو شكا في يوم قلبي منك <applause> قل له اصبر السلام عليكم أميرة داين. أم وين رحتي معك يا قلبي يا بنت فلسطين معك يا عمري بس أحكي لكم شو اللي صار حمودي كان بياكل معكرونة معزر الدنيا شادي والله لا يمل منكم بس لازم أنام عشان في عندي لعبة كورة بكرة بالسلامة يا أخوي شادي يا جماعة اللي بدي تطلعي ينام يرتاح اطلعوا كلكم بالسلامة يعني أنا الوقت اللي فتحت فيه موعد نومكم أنا عارفة يا ولاد يا مره اعرف حوارات اعرف منك طيب الكل بدلع حمودة وما حدا بدلع شادي يا ريت بستاهل حمودة كمان الدلع عبير انت بخير يا خالته رايحة انام بالسلامة يا شادي بالسلامة يا جماعة بالله عليكم اطلعوا ارتاحوا ناموا عبير الساعة ثلاثة وانا بفكرها واحدة لا والله يا عبير الساعة ثلاثة خلص انا على فكرة بدي كمان ما تحكي على حمودة أوكي. عمودي قليل الادب والله يا والأدب. عميل ورد, غير ورد. يا ولد حمودي حمود يحكيني شوي حبيبي مش انا بحبك والله يا عبير ما بنصحك ما بنصحك ابدا انه حموده حموده تعال تعال احكي لخالتي عبير صباح الخير يلا تعال انا يلا احكي صباح الخير كخير كخير خالتي يلا علي صوتك علي صوتك اميره الثلج اش هالصوت حبيب امي 还害怕的，嗯嗯，我的害怕，嗯， الله يسعد قلبك يا افكار يا رب لا الله يحميك يا حمودي يسعد قلبك ويحميني يحميك يا رب اولادك يا قلبي احلى بصمه من هون بدك <applause> تزيديهم يا عبير ورد الله يسعد قلبك وصلوا عشر كويسات نعم الحمد لله <applause> اشكرك يا قلبي يا عبير اشكرك الله يرفع من مقامك عالي يا رب <applause> فتحت سوسو سو رحت بهداك لعندها تدوم الضحك يا رب ام سيده شكلها نايم يا حرام الله يعطيها العافيه قسم بالله العظيم بتتعب اللهم ربي ما يضيع لها تعب يا رب اكيد يا قلبي اكيد الله يعطيه العافيه اقسم بالله عن جد بتتعب بتتعب مزبوط أميرة تاج أنا والله عند أم جاد وسامية وهنا عبور الله يسعد قلبك اللهم ربي يكبر واجبك يا قلبي يا أفكار يا رب افكار يا قلبي انت وعبير اسعدني والله العظيم حضوركم بس انا منجيتو لمده ساعه خلص اطلع ارتاحي انت يا قلبي يا عبير كمان من الصبح وانت ما عندي غير تليفونين افكار جيبي تليفون اجيب تليفون جارتي الله يسعد قلبك والله ما بتقصري يا عبير والله العظيم انت وافكار ما بتقصروا مع الكل خلص يا بنوتات اطلعوا ارتاحوا لانه افكار شغاله مع ثلاث حفلات الله يسعد قلبها يا رب عبير انت اطلعي يا قلبي ارتاحي كمان كفيكي <applause> دوما الضحك يا رب خلص صار له ساعة بكفي <applause> الحفلة الله يسعدكم يا رب عن جد أقسم بالله العظيم وسعدني حضوركم يا بنوتا <applause> <applause> كفيتها كفيتها والله يا قلبي خلص يا عبير الورد خلصت ساعة بالضبط اطلع ارتاح يا قلبي ونامي انت كمان الله يعطيك العافية يا رب عميشة الثلج والله يا قلبي أفكار اني خلصتها ساعة كويسة شو ما كانت فهمت علي أمي قلبي أفكار أنتو عبير شو ما عدت بتكون يعني كويسة أفكار ما في صوت عند سوسو ما هيك ماشي يا قلبي عبير لكان نروح نزور خاطر أم جاد شوي أنا إن شاء الله لحقيتكم لهناك بإذن رب العالمين أشكركم يا بنوتات على حضوركم أشكرك يا قلبي يا أفكار الله يعطيك العافية يا قلبي أنت وعبير الله يسعدكم يا رب راح جيتكم لعند أم جاد تصبحوا على خير يا بنوتات